السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعالوا النهاردة نشوف الفيديو ده جميل جدا. دي أوضة كانت قديمة واحنا جددناها بالمنظر ده. طبعا الدولاب ما كانش ليه ظرف خالص وكانش جرار، عملناه جرار. وبالنسبة للسرير يعني بصوا الارتفاع والحاجة الجميلة دي كلها. بالنسبة للسرير كان ليه زي أجنحة كده، وكان بيبعد عن الحيطة مسافة كبيرة، وطبعا موضة من 20 سنة، فما كانش حلو شوية. طبعا ضفنا الاستانلس للأوضة زي ما انتوا شايفين، وفرام وظرف جديدة تماما. فبصوا السرير برضو عملنا له إضاءة وحطينا له استانلس، وعملنا له كابوتينيه زي ما انتوا شايفين. حاجة جميلة جدا. الأوضة دي لو راحت معرض هتتباع كأنها جديدة ومحدش هيعرف خالص. انما دي بقى بتاعت عميلة واحنا جددناها لها بالمنظر ده ومكانتش مصدقة. ودي كانت التسريحة، طبعا ما كانتش كده خالص. بصوا عملنا للدرج زي نظام وحدة متقسم من جوه. طبعا الاكسسوارات شكلها جميل جدا. احنا ضفنا كمان الكرسي الصغير بتاع التسريحة ده. التسريحة كان نظامها عادي خالص زي نظام 2 كومودينو كده جنب بعض وفي النص مسافة. عملناها بالشكل الجميل ده وقسمناها بحيث ان هي تاخد حاجات كتير بطريقة منظمة. برضو فوق جنب المراية في زي وحدة نحط جنبها البرفانات والكلام ده كله. وده الكومودينو. هي كان طالبة واحد بس عشان الأوضة ضيقة، فمش محتاجة ان هي تضايق فيها اكتر. طبعا الاكسسوارات دي شكلها جميل جدا مع الإضاءة مع الاستانلس. العميلة ما كانتش متوقعة ان احنا هنعملها لها بالمنظر ده، يعني كانت مفكرة ان هي نفس الشكل القديم بس هنضيف له بقى حاجات تانية. كانت الأوضة طبعا لونها نبيتي، فاحنا عملناها لها باللون ده. تعالوا بقى نشوف تفاصيل الدولاب من جوه. عملناه كله أرفف، وعملنا ضفنا كمان شماعة بحيث ان هي لو عايزة تشيل الأرفف دي وتعلق الهدوم تمام، عايزة تستخدمها كأرفف بس فمتاح ليها الخيارين. ودي الضرفة عملنا فيها زي نظام خزنة برضو. طبعا لازم نفتح الضرفة للآخر عشان الضرفة دي تفتح. زائد ان احنا عاملين دهان للدولاب من جوه، مدي نظافة ومدي حاجات حلوة خالص، لان الدواليب القديمة كلها مفيش النظام ده، مفيش ان انت تلاقي دولاب فيه دهان وحاجات زي كده. طبعا بيبقى سهل انك انت تمسحي بسرعة. ودي خزنة برضو سرية كده ممكن نحط عليها اي مفرش. طبعا بقى مع اضافة للتسريحة الازاز الاسود الفامي ده جميل جدا وبيبقى شكله شيك. شوفوا بقى تفاصيل الأوضة تاني. حاجة بسم الله ما شاء الله. ودي برضو الوحدة اللي فوق عن جنب التسريحة تحط الميك اب والحاجات دي كلها حلوة جدا. المقابض كمان بتاعت الكومود ده شكلها حلو جدا. والشماعة دي ما كانتش موجودة، احنا عملناها لها برضو. هي ما طلبتش كتير بس احنا عملنا اللي يريح لنا ضميرنا. هي سابت كل حاجة على ذوقنا. بجد والله مش عشان هو زوجي، انما ما شاء الله تسلم ايده.
بصوا التفاصيل بتاعته، اهم حاجة الواحد يراعي ربنا في شغله، وده سر نجاحه، وان الناس كلها بتجيله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك يا رب، فان هو بيتقي الله. حتى الخزنة بصوا مقسومة 2، لأوراق، لفلوس، لأي حاجة، لدهب. الدولاب اديناله مساحة، يعني هو أصلا زاد 10 سنتي عن القديم، لأن طبعا الجرار بنضيف له 10 سنتي عشان الظرف دي تتحرك، انما لو سيبناه على مقاسه القديم وجينا عملنا الجرار، الدولاب هيضيق جدا ومش هياخد اي حاجة، فلازم نضيف له 10 سنتي، وممكن يكون اكتر كمان. حاجة بسم الله ما شاء الله، يا رب اصحاب الأوضة يتهنوا بيها. الملل دي بقى هي القديمة بتاعتها، ما اتغيرتش خالص، لاننا عملنا المقاس بتاع السرير هو بس صغرنا بقى في الشبابيك، اللي هي القطعة اللي قدام والحتة اللي ورا، وغيرنا طبعا في شكلها وكل حاجة. ودي شكل الأوضة، والنور مقفول مع الإضاءة، حاجة حلوة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.